الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيده، تنتمنى تكونوا في احسن حال. كما تلاحظوا بالنسبة لهذا الموديل هذا اللي هو déjà عندنا، ولكن الصالونات تختلف، موديلات عليهم الطلب كما تلاحظوا هنا. الرويس اللهم بارك، شي حاجة مزيانه، شي حاجة top اللي هي عطات واحد الصورة جميله. حاولنا نديروا لها الزواقه من الفوق اللي هي هنا، تنحاولوا نديروا 9 سنتيم. عندنا بوجه في الوسط اللي هي عطات واحد الصورة جميلة وجات مع حتى بالنسبة للراس اللي على الدخلة ديال الباب. بالنسبة لهاد الزواقه هادي سليمانيه، موديل زوين déjà عندنا، ولكن الصالونات على الاشكال ديالها. الصالون مختلف، كاين اللي مستطيل، كاين اللي مربع، كاين اللي عندنا L. بالنسبة للصالون المهم صويرين زوين، كنحاولوا نشاركوا مع الاخوان ديالنا. عندنا واحد الموديل هنا ربما صورناه، نحاولوا نعطيو واحد الصورة عاوتاني. زواقه بالنسبة لهذا راه عود رومانيا، وتنحاولوا نزيدوا ليه ال vernis ديال الطوموبيل باش يعطي اللمعان ويعطي واحد الصورة جميلة للصالون. يلا خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا في صحة جيده. معكم اخوكم رشيد، والسلام عليكم ورحمة الله. ما تنساش معنا تابوناو معنا وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. خوتي السلام عليكم.